لو كان خارج افرش لسامر كراسي، افرش لسامر كراسي. والشاي مع القهوة في الشعر راسك مراسي، في الشعر راسك مراسي. اصحاب من الثورة شاعر كبير الفنان عبد العزيز زين الدين عبدي. بنرحب بالشاعر الكبير الاستاذ زين الدين العابدين. عبد العزيز زين العابدين. عبد العزيز زين العابدين. حاجه ولا تخبطني انا اسف. بنرحب بالشاعر الكبير وعايزين نقدم الاستاذ عبد العزيز شاعر غنائي كبير، كاتب للفنان بحر ابو جريشه وللفنان حسين بشير وللفنان عمرو دياب ومحمد منير، وكاتب لكوكبه كبيره الحقيقه من الفنانين. فاحنا هنستمتع مع شاعر الغنائي زين الدين العابدين، عبد العزيز زين الدين العابدين بعد الأذان إن شاء الله. في سنة 1973 ومصحح يعني مش فنان ومبدع وشاعر غنائي بس، ده بطل وكان مكانه في نجاح حمادي ومحمود، وهو بطل مطلات يعني في صغار المطلات. فمن حضر فيه كبطل انسان اولا وثانيا كممتع، انا في الاستاذ عبد العزيز. صدقيني الانسان المتنبيين وحيد على مغربه، ربنا كانت ايامنا كلها اعياد. وطبعا موجود سعيد جدا في خلال الكوكبه اللي جانا في الاقل في كل مكان. عودة القصيدة بقى 15 سنة أيام خليني أقرأ كل شيء أنا فيه. اليوم ده على كده في عصر المبارك اسمها الإنسان والاختبيط، الجوع الجوع قاتل كما الأخ تقول، الجوع قاتل زي الاخطبوط للي بيموت ولا لاقي قوت، يجري ويسري بالبدن بعروق فقير مش باللي ساكنين بالمدن. فلاح فلاح بسيط بيته عشه بقلب غير، والزرعه جنبه بتمد تدخل كل بيت. وانا مهما لفيت او مشيت ما لقيتش امثال فاللحم الفقير، الباسه بدراعه وجبينه بينسي العرق. فنان فنان بيرسم على التراب مش على الورق، لكن حقيقي بينحرق. والشمس الشمس حاميه قاسيه وعميه، تكوي ابنه الصغير تكوي الكبير، تطبع على وجه الفقير جوع السنين النشبانين. وهو كمان نحيف نحيف ونشبان البدن زي السكن، لو اتبنى واتغش باساس ضعيف وقليل كده زي الرغيف، لكن مهم ده كانه مصر، ده كانه مصر ابن الريف. ولا عمره ما داق اي كاب شتاء وصيف حتى بايام الخريف، قلبه صغير انما حبه الكبير بيفيض ويدفي الف طير. اصيل اصيل يا ولد الارض سمره الايدين متشجده، اصيل يا ولد الارض سمره الايدين متشجده، اكملني واخدين عالشجره واكملني حاطنين سنبله بساعه لجا، انت اللي زارع الخير ومن غيرك سابق. رغم ان حلمك رغم ان حلمك لقمة حلوة وقوطة برحة محن دجا، بسيط بسيط يا ولدي بسيط بسيط وعبيط، وبتدارى جنب الحيط انما غير بقى. بقى عنده صحبة بقى عنده مال، لكن عمره ما داق طعم الحلال
وهو بيذكرني وبيرجعني لايام الاحتلال. لكن جمال، لكن جمال شال الكابوس والراس مال. رجعوا النهارده بألف شكل، رجعوا النهارده بألف لون، رجعوا على هيئه قطع سمان فاتحه البطون، وبمالها بمالها تتحدى الجنون وضربوا الجنون. يا دي الجنون، والكل الكل عن كنت الحديقه خبى صوته وسد الودان وقفل العيون. وانا وانتم بدر ايه نكون؟ الجوع بيسرد وسطنا زي الطاعون، اما الشبع بيعرفوا للي بيقولوا له بيه. تاجر بيلعب بالخلايق وبالجنيه، مليان وفاضي، احكم يا قاضي ازاي وليه؟ قالوا زمان اشجاب كبير خدام لسعاده البيت. يا مصر، يا مصر يا أرض الغدار، يا مصر يا كلمة الغدار يا حضن حواليك المدارع. الأرض خضراء من زمان بقت النهاردة ألف شارع. يهدموكي يقلبوا غيطانك عماير اللي طلعت عالية غالية زي شكل علب السجاير. يا بلد إيه اللي صاير؟ لجل تغلى اللقمة وتصعب على البهير، لجل طول عمره يعيش خدام أجير ويفضلوا أسيادنا لابسين الحرير. شفتوا بلايات الضمير؟ اصبر كمان يا فقير، انت ابن مصر أصيل، الشمس هي غطاك ولقمتك من النيل. اصبر سنة وسنين لأننا عارفين ولأننا شايفين انت اللي شايل الطين. اوعاك لعزمك يقل او قوتك تنين. بكره سواد الليل يشرق بنور الفجر وتضل شمس الحق تحرق لنا الخيمين وتشبع الجعانين. ويشرق نور الفجر تحرق لنا الخيمين وتشبع الجعانين وتدخل بطون الكل. اللقمه تدخل بطون الكل، مش ناس وناس بتلم وخير البلد يرجع ومن جديد يتلم. اصبر يا ابن العم عبود سنين الغد. شكرا للشاعر الفنان استاذ عبد العزيز ايه؟